القوة الاقتصادية والقيادة الاقتصادية خلقوا مع بعض مزايا مؤسسية لصالح الدولار الأمريكي، وكانت كل يوم بتدعمه أكتر. بس اللي فعلا زود هيمنة الدولار على العالم هو اتفاقية بريتون وودز، والاتفاقية دي خلت النظام العالمي الدولي يتمحور حوالين الدولار زي ما احنا بنشوف النهاردة. بريتون وودز كان مؤتمر كبير اتعمل في أمريكا سنة 1944، وكان بيضم ممثلين عن 44 دولة من دول العالم، وكان هدف المؤتمر هو إعادة تنظيم النظام المالي العالمي بالكامل بعد الحرب العالمية الثانية وبعد ما تسببته بدمار. من هنا اتولد نظام شبه ثابت لسعر صرف الدولار، والدولار نفسه كان مربوط بالذهب على أساس سعر ثابت وهو 35 دولار للأونصة الواحدة، وأونصة الذهب بتساوي 31 دولار أمريكي تقريبا. وبسبب الاتفاقية دي اتأسس كيانين لسه موجودين لحد النهاردة. الكيان الأول وهو صندوق النقد الدولي عشان يراقب النظام ده، الكيان الثاني كان هو البنك الدولي اللي كان دوره انه يمول إعادة الإعمار بعد الحرب وكمان يزود التنمية.